وين رحت ولا؟ ما عملت لي join party، فوتوني مع واحد اسمه Gangster Prince وحطيت لي اغاني وشو بعرفني. مع مكيف. يلا. يلا دقتني دقتني. يلا. هي كتير ميخ وصلنا. شو؟ شو يا رامي؟ عم بقول ترميه خي حلو، بس بدك اوصل له. هات لشوف انت. 124 يوم بس. ما كان في يعمل هيك من الاول. ايه حلو ال skin. active. يلا. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the sky. عكرو قتلني. رامي وينك؟ ايه يعني. Okay. Enough practice. Time for the real thing. Okay رح ننزل هون. شي مرة لاحظت انه ايدي من Modern Warfare مصنوعين؟ افتح ال inventory وطلع. بديش يطلع في سلاح مبين على النار. Nice. يلا Superstore. Set a drop point for your team, soldier. شو Superstore؟ الحقني الحقني خيي، الحقني معين بالازرق. طيب يلا. Enemy soldier incoming. بتعرف شو؟ لا هون كمان لا، محل معين خلص. ما هبلتني يا زلمة. خلص خلص هون. يلا. في واحد بس نزل معنا. ما بيأثر، نذبح ابوه والله. Primary objective is بسم الله فكرت حالي. اترك لي بس سلاح وكله تمام. وينه؟ في chest تحت. على الاغلب هون بهالمنطقة. Objective updated. Secure that position. ايه هو هون، هو هون. رامي تعال. ود مش كل منطقة بتشوفها تعملها. خلص باب. شو كنت عم تقول لي رامي؟ Nice. هو مش كل contract بتشوفها بتعملها. ماشي. عشان في اي شيء مثلا bounty مثلا نعملها. اي شو بدك فيها يا مثلا؟ يا الله معلق يا زلمة، كله من ورا ال live وخرا، ما حدا بيفوت حتى. عندك لا lag؟ شو؟ شو؟ عندك lag؟ ايه تعا تعا طلعني. ثواني ثواني بدي سوق شرفك. لا ما انا بدي سوق خي، انا بدي سوق please. طب تعا خلص. سوق. انا بدي سوق بشرفك، تعا اطلع بشرفك بشرفك. لا احسن احسن روح روح. طب انت سوق بعدين انا بسوق قبلان. بس خلينا نروح لهون خيي. Okay. بدي AR ضروري. ايه انا معي واحد، معي اثنين. تا تا تا. وحش. يا الله كثير عم تعلق اللعبة، خرع على ال live. حلو عني، حسكره.